هاد ال château اللي مورايا دايرة به 2 كتار ديال الارض، اللي كتب عليا الرزق انا نخدمها بيديا. وجدت لهم المكان فين غيديروا الاحتفال. هاد القصر كان ديال ال marquise de Marguery. المهم اول حاجة وجدت كاع ال matériel اللي غنحتاجو لهاد الخدمة اللي سميتها débroussaillage و tonte raisonnée. 2 هكتار ديال الارض اللي فيهم المئات ديال الاشجار، غادي ندور عليهم بال débroussailleuse اليدوي، يعني بال rotophile، قص العشب اللي كيفوق 50 سنتيم. هاد الماكينة 18 د الخيل اللي سميتها اتيل. نبداو ديما بالصير عاد باش كنوصلوا للربح. واخا كاينه الخدمة بزاف، عرفتي شحال فرحت ملي شديت chantier في هذا القصر اللي واعدوني مواليه انها ما غاديش تكون المرة الاولى. كاين هاد البلاصة هنا كامل اش كيبان ال terrain ديال الكور، الربيع طالع حتى للركاب، توضر هنا فهمتي. خصو تقطع هادشي كامل حتى الحدود اللي لهيه والحدود اللي لهيه والحدود اللي لهيه. خصنا نحيدو هاد الشباكي. شتي دابا هذا دوز عليه بديك ال débroussailleuse، catastrophe. مازال ما لبست ال bottes، غير النعاله تينكلا كنقول لها حنا. يلاه باش تسرى هاد ال château خصك ال quad ولا خصني انا طوموبيل. مشيت ال barrage لهيه، انت شتي فين واصل. اجي دابا نهبطو ال matériel، gasolina، finition. غارا ليا دابا ال botte. هذه فاميليا هي اللي كنت قلت لكم، الزيت ديال ال débroussailleuse. كاينه super HP وكاينه حتى ال hyper HP. ال hyper راه غالية واحد شويه. هذا مهم باش نختصر لك، هذه دوزه كتشدها نعم سيدي، كديرها directement. هي 100 مليلتر هنايا، يعني هذا هو اللي غادي يقد في 5 يترو. بركة الله. هذا ال frein de parc. marche arrière، marche avant. نهبط الماكينة ب l'accélération bas régime، نضرب الدورة وقلبت الربيع. قبل كنبدا الخدمة كنكون مركز باش يبان لي داكشي اللي ما شفتوش في الاول. المهم فاميليا، الماكينة ظهر بعد المستويات ديال القطع كنتحكم فيهم بهذا ال levier، يعني بهذا الذراع. هذا الذراع الاحمر راه خاص ب la lame ديال القطيع. المهم مادام العشب طويل اغلبية الاماكن غيتقطعوا 95. الساحة الوسطانيه والجوانب ديال الارض راه غادي نديرهم ب 80. مالين القصر على حساب ما قالوا لي خلاو العشب طوال بزاف هذه المره، نصحتهم ما يخليوش يفوت 30 سنتيمتر المرة الجاية باش ما يصعبش ال débroussaillage فيه. هذا الشيء غادي يكلفهم اكثر حيت كنحتاجوا ماكينات اللي هما اكبر. كاينين شي اماكن بحال هادو اللي فات فيهم المتر 20، العشب كيكون كثير يعني dense، الماكينة كتبذل مجهود اكثر، هادشي اللي كيخلي الكروه اللي كدور la lame تسخن. ان شاء الله ما غاديش تخوي بيا حتى نسالي هاد الجوج كتار كامل. المهم فاميلي، العديد منكم تبارك الله اللي سولوا عليا منين شافوني غبت عليهم هاد المده، التحية والتقدير والحب لكم فين ما كنتوا فاميلي. تنساوش انكم انتم اللي مخليني باقي في هاد ال social media. كل ما كنتاخذ القرار على انه غادي يكون اخر محتوى، غير كنقرا التعليقات ديال الناس ديال المعقول فيكم، كنعاود نتنازل على القرار ديال الاعتزال، كنعاود نصنع لكم محتوى اللي عنوانه سير الله يجيب لنا التيسير حنا كاملين. غير تسمع شي طرطيق اللي هو كبير ولا هذاك، direct marche arrière، direct marche arrière. وملي تكون خدام في الهبطه ما تخدمش بحال هكا، بقاش هاد الماكن خاصها تخدم هكا باش ما تقلبش، اما الا خدمتي بها هكا راه تقلب. من جهة اخرى فاميلي، هاد ال château قالوا لي في القديم راه فايت تحرق جوج المرات. يعني بحثت عليه انه قبل من القرن السابع عشر تابع لعائلات ارستقراطيه بحال فيلر اغبان وعائلة برونيل، وال marquis Jean-Baptiste Henry راه استحوذ عليه حتى ابتداء من 1861 وخداه بغرض الزواج من فرانسواز ابولي، ورثوه لولدهم اللي ولا حتى هو marquis ديال مارغوري. منين تحرق القصر هدموه وعاود بناه، وبقى تابع لنفس هاد العائلة حتى 1947. سالينا فقره التاريخ، غادي نرجعوا دابا لهاد الجغرافيا. كيف كتشوفها فاميلي راني غادي غير بسرعة السلحفاة. هاد الاماكن اللي العشب طويل خاصني نقطعو، ما خاصنيش نعسو، يعني خاصني نعطي الماكينة الوقت باش تقطعو. في البلايص اللي قصير فيها الربيع راه كنزيد في السرعة. والله نجمع كاع هادشي هذا شحال كيضيع ديال الوقت. من جهة اخرى فاميلي، راه فاش كتكون المساحة كبيرة جدا ضروري ما كنقسمها الى مراحل، للبداية كتكون في المكان اللي قررته والنهاية حتى هي. هادشي كيخليني نكون organisé بحال le travail à la chaîne. كيف كتشوف هاد القضية كتسمى ال manche، يعني كنقطعوا الربيع وكنخليوه في بلاصتو، ما كنخدموش الماكينة اللي فيها ال panier. بهاد المناسبة شي فاميليا منكم كانوا نصحوني ديك المرة عوض الخيط ديال البلاستيك ديال ال rotophile اللي كيتقطع بواحد ديال الحديد. ما ننصحكش فاميلي، راه خيط ديال الحديد يشكل عليك خطر مقارنة مع الخيط ديال السبيب اللي هو synthétique، كنستعملوه باش ما نجرحوش الشجر اللي حتى هو حي. حشومه نقطع به الربيع اللي هو داير بالشجرة بالخيط ديال الحديد، راك غادي تخلي فيها la trace جناب ال grillage اللي غادي يقدر يلصق فيه، راه ما ننصحكش. من جهة اخرى فاميلي، لاحظتي على انني ملي كنقطع كندير الرويضه فوق اخر خط، كنخدم بلاصة verticale راه كنكملها كاملة، ملي كنبدا البلاصة عموديا راه كنكملها عموديا حتى هي، يعني خلاصه اما بالعرض واما بالطول. راه الناس ما كيهمهمش غير على انك تقطع الربيع، اكثر حاجة مهمة هي l'esthétique و la finition. ما نضيع عليهم grillage بالماكينه ولا نقيس لهم بها شي حاجة، يعني نكون غير انا كنخدم بنيتي ونقيس لهم شي حاجة من الممتلكات ديالهم. داكشي علاش اكثر حاجة هي التركيز واللي كتستغلوا الاكثرية باش ما تجيبهاش في صحتك. راه انا كنتسمى opérateur ديال هاد الماكينة اللي ماشي خدامه غير بوحدها، انا اللي مسؤول عليهم، مسؤول على حتى هاد الخدمة. المهم خلاصه القول هي الله يحفظنا ويحفظكم كاملين من الخسارة هي الاولى ومن الافات حتى هي فاميلي. الشعب بدا كيدير بلاصتو. شوف شوف هاتي كدور مشات لها ال direction. بعدا اول حاجة الماكينة ما تكونش طافية، تنتاكد ان ال disque ما كيدورش، عاد باش ديك الساعة نقدر نخشي يديا في هذا ال compartiment. ها الروتيله يا خواتي. هذه بكثرة ال vibration طاح، ها فين كيلصق. ديما كنلقى الكروات في البطاوتي ديما، الحمد لله. نديباني راسي وما احتاجيتش نعيط les techniciens باش يجي réparer. الهدف عندي هو نكمل خدمتي اليوم، كيف كنقولوا راه ان للغد امله. عمروا ليها l'essence على ال plein الاول. شو اللي عطا الله، الحمد لله كل حال. هاد الخدمة فاميليا حسبت ليها تبارك الله ثلاثة د البلانات باش غادي تكمل. ضروري من هاد الحسابات اللي عليهم كيتبازا ال devis. كنزيد عليه الساعات ديال العمل اللي غنحتاج باش نكمل الخدمة ديالي كاملة في المساحة المطلوبة. ما تنساش انني كندير واحد la marge ديال 20% ديال المفاجات، تسمى بالفرنسيه la marge de surprise. وعاد باش كتزيد عليها الماكينة باش كنخدم، اما كتكون ايجار غادي نحيدو، amortissement الا كانت ديالي. غير هاد الرقعة هادي هاي، وغير هاد الرقعة راه فيها على الاقل واحد 2000 متر في هاد جوج ديال الاكتار. يلا دابا نمشيو ليه. المهم فاميليا، انت كيف كتشوف راه بقات دابا غير هاد البلاصة اللي غادي يمكن ليا نزيد فيها سرعة القطع. اللي غادي نسالي غادي نسوفلي كاع الممرات، نبدا بال rontofil نحيد الربيع اللي داير بالشجر، عاد ندوز باش ندور ديك الساعة اللبيان الجوانب ديال les murs يعني ديال الحيوط. راه ما كتسالي فاميليا الخدمة حتى كتسالي ال finition اللي غادا معاها. ديك الساعة عاد نقول رحم الله عبدا عمل عملا فاتقنه، جمع المعدات ديالي وما نسى والو. ونقول لكم من هاد المنبر راني مشيت الحمد لله والشكر لله وجاب الله التيسير.